السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنركب في لانسر بومة شاشة 7 بوصة مع كاميرا رود ستار. شاشة رود ستار 7 بوصة اهي. قلنا نعمل عليها فيديو عشان دي لسه بركبها جديدة وسعرها 1000 جنيه، معقول سعرها. ميرور لينك اهو وتغير الوان، فيها بلوتوز RS 723 اهي. طبعا دي الامكانيات بتاعتها. الشاشة كلها تاتش، مفيهاش اي زراير، حتى الزراير بتاعتها تاتش على الجنب. وادي الكاميرا اللي هنركبها اهي، كاميرا ليد اهي. هوريها لكم دلوقتي اهي. الكاميرا دي ممتازة وصورتها كويسة وسعرها معقول في حدود 150 جنيه. كاميرا ليدات تعتبر يعني من الكاميرات الكويسة في السوق. وده شكل العلبة بتاعت الكاميرا عشان حبيت تجيب الكاميرا. نطلع مع بعضنا الشاشة كده نشوفها. بيجي معاها وصلات كهرباء وصوت اهي، وفيها فيديو ان وفيديو اوت اهو، ووصلة صب، فلاشة امامي، زي اي شاشة بنركبها. وده الريموت بتاعها. بس طبعا احنا بنوريكم الشاشة دي عشان دي لسه جديدة وسعرها معقول 1000 جنيه. وده الشكل النهائي بعد الشاشة ما ركبت، بعد التكييف وبعد ما ركبنا الشاشة. لقينا التكييف تحت اهو. ده الشكل النهائي. شوف الكاميرا، وادي صورة الكاميرا HD، صورتها HD الكاميرا. ونشوفكم في فيديو جديد مع شاشة جديدة.